أعزائي متابعي القناة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سلامة قيالة وقناة أنامل بشرية لتعليم الستائر والمفروشات. واستكمالا لدورة تعليم التنجيد الأفرنجي بقدم لكم الفيديو ده فيديو زي ما حضراتكم شايفين عمل جماعي. إن شاء الله هنبدأ في عمل الركنة من البداية حتى النهاية. ولو في معلومات مش موجودة في الفيديو ده في فيديوهات سابقة، يعني مثلا لو زي ما قلت لحضراتكم ان دي سلسلة بمعنى ان اكتر من فيديو. فلو في معلومات مش هتكون موجودة في الفيديو ده هتلاقوها موجودة في فيديوهات سابقة على القناة تحت عنوان دورة تعليم التنجيد الافرنجي للمبتدئين. ان شاء الله هنبدأ مع بعض. قبل ما نبدأ الشرح ان شاء الله عايز انوه لشيء بسيط وسهل جدا. يا ريت ما تحرمناش من الضغط على زر الاعجاب، وتقول لنا رايك في خانه التعليقات. ولو في سؤال خفيف اقدر اجاوب عليه في خانه التعليقات ان شاء الله ممكن تسيبه في خانه التعليقات وانا ان شاء الله هجاوب عليه. بس يكون سؤال يعني اقدر اجاوب عليه في خانه التعليقات، ما يكونش سؤال كبير جدا يحتاج لفيديو لوحده، يعني يحتاج لفيديو شرح لوحده. طيب نبدأ الشرح. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما حضراتكم شايفين نتجه للناحية، هنشتغل على الناحية اليمين اللي هي الكنبة الكبيرة. في الفيديو في أخ شغال على الناحية الشمال في كنبة صغيرة وفي كنبة كبيرة على الناحية اليمين. زي ما حضراتكم شايفين قمنا بتثبيت الشريط أو الشريط المطاط أو السير أو الأستك على حسب المسمى اللي موجود عندك في المكان اللي انت موجود فيه. قمنا بتثبيت الشريط المطاط بالعرض زي ما حضراتكم شايفين. بناخد بنبدأ من العرض الشرط جنب بعضها بمسافات، يعني على حسب بقى الإمكانيات اللي موجودة في. ممكن توسع المسافات، ممكن تضيق المسافات. وطبعا الشريط بالنسبة للشريط وسعر الشريط وعرض الشريط وكيفية مط الشريط او النسبة المئوية لمط الشريط وحاجات كتيرة جدا هنعمل لها فيديو مخصوص. هنعمل لها ان شاء الله فيديو يعني خاص بالاسعار وكثافات الاسفنج المختلفة. وان شاء الله هنعمل برضو فيديو لاسعار القماش، قماش التنجيد والخامات المختلفة. نرجع للشرح بتاعنا تاني. زي ما حضراتكم شايفين قمنا بتثبيت الشريط بالعرض. ادي 1 2 3 4 دي 5 6 7 8 8 اطراف للشريط. وبعد كده بنشتغل على العمق، بنعمل عملية تسريج او تدكيك، يعني من فوق لتحت. ونقوم بتثبيت الشريط من الخلف، وبعد كده بنشده من الامام ونقوم بتثبيته بواسطة الدباسة زي ما حضراتكم شايفين. طبعا الناس اللي بتعلق وتقول الفيديو سريع، الفيديو سريع. تنجيد الركنة يا جماعة بيحتاج، يعني احنا كانوا كام 3 شغالين وانا كنت بعمل الشلت بتاعت القعدة وبتاعت الظهر، يعني 4 شغالين. 1 2 3 4. يعني اخدنا الركنة دي معمولة في رمضان، اخدنا ليلة كاملة يعني من بعد الفطار لحد السحور، لحد الفجر. يعني من بعد صلاة بدأنا بعد صلاة العشاء وانتهينا بعد وانتهينا في صلاة الفجر. فطبعا بتاخد وقت كبير جدا. فعشان اشتغل او اعمل فيديو بدون تسريع ده شيء صعب جدا. يعني حتى حضرتك كنت قاعد تتفرج على الفيديو مش هتشوف 3 4 دقايق وهتزهق، يعني المعلومة هتغيب، المعلومة هتغيب. بعد ما عملنا الشريط وحطينا الاسفنج تحت زي ما برضو حضراتكم شفتم، لان في حاجات بتبقى بديهيه كده مش محتاجه يعني تعليق صوتي. لكن انا بحاول اوضح بعض الامور اللي ممكن تكون خافيه على بعض الناس.
بعد كده جبنا قطعة قماش على قد القاعدة وثبتناها من الصدر من تحت، وهنقوم بشدها من الخلف وتثبيتها بالدبوس. طبعا ما تنسوش طبعا عمل اعجاب للفيديو ده لو اعجبكم، و يعني ما بحبش الح كتير على موضوع الاعجاب، دي حاجه بقى ترجع يعني اذا كنت بتقدر مجهودنا فيعني ادعمنا بعمل اعجاب، وتعمل لنا تعليق طيب كده زي حضرتك. خلي بالكوا بقى من الاخ اللي على الشمال اللي هو شغال في الكنبه الصغيره برضو، علشان اللي ظاهر في الصوره مش هنعيد شرحه تاني. هو دلوقتي بيشد الظهر دمور، ممكن تشد خيش. طبعا الاخ نسي يركب الشريط المطاط في الظهر من الخلف، فلفت نظره لحاجة زي كده، فرجع ينزله يسقطه من ورا الدمور، لان لازم الظهر يكون مسنود. ومش شرط الظهر يا جماعة يكون يعني الشريط المطاط يكون جنب بعضه جنب بعضه جنب بعضه جنب بعضه، ده بنحتاجه في القعدة لان القعدة هي اللي عليها الحمل. ده بس بنحط كام عرضة كده للظهر بحيث انها تسند الاسفنج فقط لا غير، لانه ما عليهوش حمل اصلا يعني. ودي بتبقى تكلفة زيادة على الزبون بدون اي جدوى يعني الظهر ما تخافش منه خالص. وده طبعا خاصة اذا كان العمل، يعني اذا كانت الركنة يعني لها ظهرين. يعني احنا دلوقتي عاملين الركنة لها ظهر ثابت وظهر هيبقى متحرك، هتبقى شلتة متحركة في الظهر وشلتة متحركة في القعدة. طبعا دي غيرة الاخ بيقوم برش الغيرة علشان يلزق الاسفنجة بتاعة الظهر. دي اسفنجة 3 سنتي، لان احنا معانا شلتة تانية هتبقى هيبقى التخانة بتاعتها 7 سنتي او 8 سنتي، هتبقى 8 سنتي. زي ما قلت لحضراتكم ان شاء الله هنعمل فيديو خاص باسعار القماش. انا هحاول ادمج فيه اسعار القماش، اسعار الاسفنجات، كثافة الاسفنجات، ازاي تتعرف على كثافة الاسفنج عشان ما حدش يغشك، ازاي تتعرف على متوسط سعر الخامات اللي موجودة في السوق، لان طبعا الخامات بتتفاوت سعرها بيتفاوت، بس التفاوت بيبقى بسيط جدا. الا اذا كان تاجر بقى يعني ما عندوش ضمير، ف بتلاقي الاسعار عنده يعني مختلفة. بس ما اعتقدش في ظل التنافس الكبير اللي احنا عايشين فيه كله دلوقتي بيتنافس على الاسعار، لكن برضو يعني تبقى مشكلة، وهي مشكلة الغش في الخامات. دي موجودة عند بعض التجار اللي ما عندهمش ضمير، لكن ده طبعا مش تعميم، في تجار كتير تعاملنا معاهم ناس محترمة وناس عندها ضمير. ده المقطع اللي على اليمين اللي في الكنبة الكبيرة اللي حضراتكم شايفينه، الأخ بيقوم بتجهيزه، تجهيز المقطع بسفنج 5 سنتي.
نيجي بقى لتشطيب الصدر من الامام. طبعا الظهر ساده والقعده ساده. القعده هيبقى فيها شلته، والشلته ان شاء الله هنعملها لونين اتنين. والظهر هيبقى ساده وبرضه هنعمل له شلته لونين اتنين، بحيث ان العميل يقدر يبدل بين الالوان. ده مثلث. نجيب قطعة قماش على قد الصدر من الأمام، وبنقطع مثلث. بنقطع قطعة كرتون على شكل مثلث، وبنقوم بوضعها على الصدر. نقوم بتمرير القلم طبعا علشان نعمل علام، وبعدين بنقص المثلث. نقص المثلث اللي احنا علمناه ونشيله خالص. وده بيديني شكل غرزة الكابيتونيه. دلوقتي قربنا الكاميرا عشان الصورة توضح. بعد الانتهاء من قص المثلث، بنقوم بعمل اعجاب للفيديو. ده طبعا شيء اساسي. بنقوم بتدبيس رأس المثلث من تحت، عشان هنشد من فوق. طبعا لازم لما نشد من فوق يبقى حاجة ماسكة من تحت. غرزة غرزة كده. بنعمل تانية صغيرة في ضلع المثلث، نقوم بالشد لفوق وتثبيت رأس المثلث بدبوس. هي يعني تشبه غرزة الكابيتونيه. وزي ما قلت لحضراتكم، لو في معلومات يعني عدت في الفيديو ما شرحناهاش، في فيديوهات تانية موجودة على القناة. يعني الفيديوهات كلها تقريبا بتكمل بعضها. وطبعا انا ببقى مطمن، يعني لو معلومة عدت ولا حاجة ببقى مطمن ان هي يعني مذكورة في فيديو سابق. وربنا ييسر الامور واقدر يعني اجمع لكم الروابط في صندوق الوصف اسفل الفيديو. الغرزة دي سهلة وبتعمل شكل جميل. ده الظهر. طبعا اللي هيصير على الظهر ده هيصير على باقي ظهور الركنة. قطعة قماش مربعة، وطبعا البورصة اللي يبقى من فوق لتحت، وبنعمل لها قلبة من فوق، وبعد كده بتثبت من الجنب. بعد كده هنحط التقعيرة الدمور.
ودلوقتي هنجيب قطعة الأسفنج الخاصة بشلتة الظهر، وقطعة الأسفنج الخاصة بشلتة القاعدة، وهيبقى ده يعني هيبقى المنظر في النهاية بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده بعد ما نخيط الشلتة. وطبعا خياطة الشلتة فيه أكتر من فيديو موجود على القناة لكيفية خياطة شلتة الانتريه أو شلتة الركنة، يعني مش محتاجين إن احنا نطول عليكم في الوقت. وده الشكل النهائي للركنة. الشلتة عملناها لونين اتنين، لون سادة من تحت ولون مشجر من فوق. وشلتة الظهر برضو عملناها لونين اتنين، بحيث ان احنا يعني لو عايزين نعمل شكل تاني يبقى سهل جدا ان احنا نغير من الشكل بتاع الركنة. وما تنسوش تعملوا اعجاب للفيديو، واللي مش مشترك في القناة يدوس على كلمة اشتراك ويفعل زر الجرس حتى يصلوا محتوانا أول بأول. دمتم في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.